لو انت عندك بلوتنج فانا متاكد مليون في الميه ان انت بتعملي الحاجات الغلط اللي انا هقول لك عليها دي. اول حاجه يا جماعه السكر الدايت، لو انت بتستخدمي السكر الدايت بكميه كبيره، السكر الدايت الترناتيف كويس ولازم ندخله معانا في الدايت، بس لو استخدمناه بكميه كبيره ان كان ده او الباودر، اي نوع سكر دايت لو استخدمناه بكميه كبيره جدا بيسبب بلوتنج او انتفاخ، فنحاول ان احنا نستخدمه بالعقل وما نكترش منه. تاني حاجة وانا متأكد مليون في المية ان انت بتعمليها برضو، هي البيبسي دايت او اي بيبسي عامة، اي مشروبات غازية بشكل عام، الكتر منها بيسبب بلوتنج او انتفاخ، لان ده بيزود الغازات في البطن فبيبين ان حجم البطن كبيرة. فكفاية كان واحدة او اتنين بالكتير جدا في اليوم، ما نكترش عن كده عشان بطنك هتحس ان هي منتفخة. تالت حاجة ودي اهمهم وانا متأكد برضو ان انت بتعمليها، هي ان انت بتاكلي بسرعة. كلي بالراحة، كلي واحدة واحدة. الأكل بسرعة بيدخل كمية هواء كتيرة وانت بتاكلي، فده برضو بيزود الغازات أو نسبة الهواء في البطن، فالدايجيشن بيكون أحسن لما بناكل ببطء. رابع حاجة برضو هي مهمة جدا، هي شرب المية. لو ما بتشربيش مية فانت محتاجة انك تشربي مية بنسبة كويسة جدا عشان تريح المعدة وكمان تقلل الامساك، فشرب المية مهم جدا. اخر حاجة وهي مهمة جدا هي المشي، ان انت تتمشي بعد الاكل. انت ما بتتمشيش بعد الاكل او على مدار اليوم بشكل عام، فده اللي بيسبب برضو نسبة الانتفاخ او البلوتنج. فحاول ان انت يعني مثلا بعد كل وجبة تتحركي من 10 دقايق ربع ساعة، ده كويس جدا عشان ما تحسيش بالنفخة او البلوتنج اللي انت بتحسي بيها دي، فاتمشي كويس جدا.